السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله صباحكم والمساء. هاد القصة اللي جبنا معنا اليوم إن شاء الله قصة قديمة عمرها 45 سنة. هادا واحد جوج معلمين كانوا في السعودية، كانوا صحاب، جمعوا شوية الفلوس، قالوا علاش ما نجمعوا 150 ألف ريال سعودية لواحد باش تعرفوا على حساب الفلوس السعودية. كل ألف ريال ديالهم 50 ألف ريال ديالنا حنا. قالوا واش ما نديرو شي محل ديال المواد الغذائية بالجملة. فعلا مشاو فتحو المحل، تحركات الأمور، بناو الديور وزوجو ولادهم. مشات الأمور دوزو واحد المدة 9 سنين. واحد النهار هو يجي واحد لصاحبو قال له ودي أنا بغيت النص ديالي، قال ليه لاباس، قال له ودي أنا محتاج. مشاو باعو داك الشي ب700 ألف ريال سعودية المحل كامل، كل واحد جا 350 ألف ريال. صافي السيد واحد فيهم حطها في البنكة، كيفكر حيت دابا صافي قال كيقلب على شي محل، 350 ألف ريال ما جابت ليه المحل اللي بغا. واحد المدة واحد النهار مشاو يصليو، قالوا صلاة على جنازة، وديك المنطقة ديالهم معروفين، كل واحد معروفين بزاف بيناتهم. سول قال لي شكون اللي مات، قالوا لي صاحبك. صلوا صلاة الجنازة، مشى سول مشى قال لولادو اش راكم في الوالد ديالكم، قال لي متى توفى، قال له ودي اليوم صلى الفجر ومات. وقف معاه في عزاء بسميتو في الواجب العزاء. مشى واحد 4 أيام لدارو، كيدق عليه الباب، جا واحد السيد تاجر قال ليه عظم الله أجر صاحبك، قال له نمشي معاك باس، قال له ودي راه كنسال 300 ألف ريال لولادو ما بغاوش يعطوها ليا. قال له ودي ما عندكش دليل، جبنا شي ورقة ولا شي حاجة. يلاه قال لي تمشي معايا تشوف ربما أنت راك دي شاهد. ديما راه الطوموبيل ديالو فعلًا مشى لعند ولادو، قال له ودي أنا حاضر هاد باكم راه تسلف عند هاد السيد 300 ألف ريال سعودية. قال له ودي حنا ملي نبعتو شكون اللي قال لك 300 ألف ما لقينا فيها حتى ريال ربما خلص. قال لي ما كاينش إلا جابنا شي ورقة ولا شي حاجة نخلصوه. قال له دابا ماشي اللزوم علينا نخلصو، ملي ما عندوش دليل ما عندنا باش نخلصوه. أودي هذاك قالوا لي أودي هذا هو متفقين. رجع السيد قال له ودي تسمح لي، قال لي ما نسمح، قال هذاك التاجر قال للآخر تسمح لي، قال له ودي ما نسمح ليه نرد يوم القيامة. مشى السيد صاحب اللي توفى، معلم صاحبو كيفكر دوز يومين ما جاش النعاس، ويمشي يحيد داك 350 ألف ريال اللي عنده في البنك، حيد 300 ألف 50 ألف. مشى دق على هذاك اللي كيسأل صاحبو، قال ليه هاكا 300 ألف ريال. قال لي هذاك السيد اللي كيسأل صاحبو قال لي واش هادي منك ولا من ولادو؟ قال لي أنت شد اش مشى ليك، أنت شد فلوسك. قال والله ما نشدها، قول لي واش منك ولا من ولادك؟ قال ودي مني. قال لي دابا 100 ألف سمحتها لك، راه 200 ألف ريال. قال لي أنا مسمح لي في الدنيا وفي الآخرة. رجع السيد فرحان، بقات ليه 150 ألف ريال في حسابه. 150 ألف ريال ما دارت ليه والو في داك المحل اللي كان بغا يدير. جلس واحد المدة واحد الشهر، واحد النهار داز فواحد البلاصة جنب واحد الطريق رئيسية، لقى واحد 3 د المحلات كيتبناو. قال الحل هو نكري ونرجع للتجارة ديالي، هو كيعرف داك التجارة ديال المواد الغذائية بالجملة. مشى دار مول المحل كاع عنده واحد السوداني، قال له ودي شكري لي هاد المحلات. قال ونطق السوداني، قال له اش بغيت دير فيه مع عمي؟ قال له بغيت ندير فيه تجارة. قال لي ندير المواد الغذائية. قال لي عندك دير كارو؟ قال لي لا ما نديرش كارو. قال لي نكري لي، قال لي هذاك السعودي نكري ليك. قال للسوداني كتب العقد، عطاه لاكارت ديالو أحوال الشخصية، عطاها للسوداني، قال فلان بن فلان. مول المحل قال ليه واش أنت هو فلان اللي خلصتي على صاحبك؟ قال لي واش قال ليه واش مشى ليك في الآخر؟ حيت دوك التجار ديال هذيك المنطقة دايرين جروب بيناتهم، عاودوا لي على داك السيد على هذا السيد هذا اللي بغا يكري. قال السوداني كتب لي 15 عام د الكري فابور، ما نكري لي حتى حاجة، لي 15 عام فابور. يا ودي هداك الله خسرتي الفلوس. قال لي قال لي الخير موجود الحمد لله. عطاه 15، عطاه فابور، بقات لي داك 150 ألف ريال ناقصير منها ريال. قال هذاك التاجر اش ندير ما ندير. صافي بدا كيجهز سميتو، قال 100 ألف ريال نعطيها ضمانة ديال السلعة باش يعطيني السلعة. خلاص باقي كينقي جوج رموكات ديال السلعة وقفوا ليه على الباب. قالوا لي حنا راه هادو صيفطوا لك الناس، صيفطوا لك ديك المجموعة ديال التجار، صيفطوا لك هاد جوج رموكات، نص تخلصو بعد ملي أنت تبيع ونص هدية لك.
وقال لك تُسرات الأمور ديالو سبحان الله العظيم الخير اللي دار في صاحبو اللي اغتص على صاحبو، حتى ولات عنده 30 مليون ريال سعودية، 30 مليون سعودية راه بحال إلا قلتي عندنا 100 مليار ولا شوف سبحان الله العظيم خلص على صاحبو والله سبحانه وتعالى يسر ليه الأمور. إيوا هادشي اللي جبنا لكم في هاد القصة، إلا عجبتكم شاركوا في القناة، واسمحوا لي واخا على سميتو الكلام شوية ناقص، السلام عليكم.